فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين. يا رحمن جل جلاله، يا رحيم جل جلاله، يا ملك جل جلاله، يا قدوس جل جلاله، يا سلام جل جلاله، يا مؤمن جل جلاله، يا محيمن جل جلاله، يا محيمن جل جلاله، يا عزيز جل جلاله، يا غفار جل جلاله. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع. اللهم اغفر لعبدك شكتوفك، اللهم اغفر لعبدك شكتوفك، اللهم اغفر له وارحمه. اللهم